Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Étincelle de physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons les exercices de la page 26 et 27 concernant Je m'entraîne. Donc on va commencer par l'exercice 8. L'exercice 7, c'est un exercice résolu. Donc, on va passer à l'exercice 8 dans la page 26. Donc, l'essentiel à compléter. Donc, il y a des trous. Les trous. Donc, recopie le texte suivant en remplaçant chaque numéro par ce qui convient. Donc, il y a le texte. ولكن في واحد الورقة مستقلة غادي نكتبوا لي نيميرو دو شاك مو، ولكن قبل خصنا نفهموا شكون هو لو مو اللي غادي يعوض كل رقم. دونك ان سوليد بوسيد بروبر. اذا كلمة بروبر كتكون عند جوج حوايج، اما فوليوم واما فورم، ولكن هنا كنتحدثوا على كنبداو دائما بلا فورم. دونك شنو غادي نقولوا؟ دونك رقم واحد تكافئ فورم، يعني شكل، يعني عنده شكل خاص. لو سوليد عنده شكل خاص، ولكن باش كنقولوا لو سوليد غالبا نتحدث عن لو سوليد كي ني با ديفيزي، اللي ماشي سو فورم دو بودر، اللي ماشي يعني غبره. دونك هذا علاش كنتحدثوا دائما، ولكن فاش كنبغيو ندققوا ونتحدثوا على الاخر كنقولوا ديفيزي، الاخر ني با ديفيزي، كومباكت ني با كومباكت etc. Donc un solide possède une forme propre et un volume propre. Donc deuxièmement غادي تجي فيها propre، خاص، عنده شكل خاص. Donc deuxièmement donc troisième، donc بالنسبه la troisième، donc un ne possède pas de forme propre. اذا هنا كيبقى واش عندنا الحديث على لو غاز ولا لو ليكيد. اذا غادي نكملوا وغادي نفهموا. دونك il adopte la du récipient qui le contient. Son volume ne change pas. Sa surface. اذا شكون هذاك اللي كنتكلموا على لا سيرفاس نتاعو؟ هو لو ليكيد. اذا هنا الامر كيتعلق بلو ليكيد، ما كيتكلموش على لو غاز. اذا تخوازيامون غتجي فيها ليكيد. هذه هي اللي بينت لي بان لو ليكيد، لان هنا عرفنا بان الامر يتعلق بخصائص ديال لو ليكيد، يعني السائل. Donc quatrièmement, donc ne possède pas la forme propre et l'adopte la du récipient. La forme هنا quatrièmement la forme، يعني كياخذ الشكل نتاع الكأس الذي يوجد فيه أو الإناء. donc نكملوا. son volume ne change pas، إذا الحجم نتاعو ما كيتغيرش. لو كان غاز حتى هذه انديكاسيون، حتى هذه حيت شكون هو اللي كيتغير الحجم نتاعو؟ هو لو غاز. بينما لو ليكيد كذلك ne change pas son volume، حتى هذه انديكاسيون بان الامر كيتعلق بلو ليكيد. دونك sa surface de contact avec l'air est. اذا خمسه شنو غادي نقولوا؟ خمسه فيها plan et horizontal. plan et horizontal، يعني كما شفنا في الحصه السابقه وفصلنا هذا الشيء مزيان. دابا خصنا نكونوا ضابطين الامور. دونك هنا بلان يعني مستويه وافقيه، وفاش كنقولوا افقيه ماشي عموديه. اذا فاش كنقول افقيه يعني ماشي عموديه، ماشي مائله. وفاش كنقول بلان يعني جايه هكا، ما جايش هكا مثلا. دونك هنا تقدر تكون افقيه ولكن منحنيه. اذا بلان مستقيميه، يعني داك لا سيرفاس. دونك هذا هو المقصود. دونك il est appelé la surface libre. اذا كنسميوها لا سيرفاس ليبر. هذيك لا سيرفاس كان اوروبو كنسميوها لا سيرفاس ليبر، المستوى الحر. يعني الحر لا يتدخل فيه الانسان، ما خصناش ندفعوا الكأس مثلا ولا ندخلوا في شي حاجه ولا. دونك يبقى خص نخليو الكأس حر ونشوفوا شنو غادي يدير، واش غيعطينا اون سيرفاس بلان
ولا غادي يعطينا اون سيرفاس كي ني با بلان، واش يعطينا اوريزونتال واش ايتترا. دونك ان غاز نو بوسيد با دو بروبر. اذا 7 يمكن نهضروا على لا فورم ونقدروا نهضروا على لو فوليوم، وبجوجهم ما عندوش. دونك لو غاز ما عنده لا فورم بروبر لا لو فوليوم بروبر. اذا هنايا غادي نتكلموا غالبا كنبداو بلا فورم. دونك 7 غادي تكون فيها فورم. إذا هنا فورم propre et il est expansible، إذن قابل للتوسع et occupe tout disponible، وكي ياخد جميع جميع l'espace. دونك هنايا 8 غادي تكون tout l'espace disponible. Il change donc de volume. إذن تمايا في داك الوقيته اللي كياخد ليسباس كامل il change le volume. donc il change de volume. اذا كيتغير الحجم نتاعو كما شفنا في الاكسبيريونس في ليغلينميي فاش جبنا على دوزيام اغلينميي. داك البخار ديال الماء توسع ومشى للدوزيام اغلينميي وشد جوج ديال لي زيغلينميي، ستادير انه il n'a pas de volume، son volume varie، son volume il change. donc غنمشيو للنافيامون. identifier un état physique. identifier l'état de la matière contenue dans. Donc, on va la page suivante. Contenue dans chacun des 3 récipients au repos. إذن حنا من خلال هاد لي ريسيبيون غادي نعرفوا شكون فيهم ليطا سوليد، ليطا ليكيد، ليطا غازي. إذن شنو اللي غادي يخلينا نعرفوا؟ بيان سور لي بروبريتي. من خلال لي بروبريتي غادي نعرف. هنايا ما كيبان لنا والو. شكون هو داك اللي ما كيبان لنا والو؟ غالبا لو غاز، وكي اوكيبي تو لو ريسيبيون. اذا هنا كاين لاغ، اذا هذا سي ان غاز. ليطا نتاعو هي سي ان غاز. هذا اسكو سي ان غاز؟ لا، لان الغاز كيشد ليسباس كله، جميع ليسباس اللي كنعطيوه كيشد لوفير تو ليسباس كما شفنا دابا. إذن واش غادي يكون ليكيد؟ لا، لأن ليكيد عنده لا سيرفاس بلان اي اوريزونتال، لا سيرفاس ليبر. إذن هذا شنو غادي يكون؟ غادي يكون سي ان سوليد ديفيزي. هذا إما سوليد ديفيزي ولا شي جسم داير بهاد الطريقة هكا، ولكن غالبا سي ان سوليد ديفيزي، يعني أنه أولا كنقولو سوليد نون كومباكت. داكوغ. هذا سي ان ليكيد. علاش؟ لان عندنا لا سيرفاس نتاعو بلان اي اوريزونتال وكياخد الشكل ديال هذا. ما غاديش يكون سوليد كومباكت. علاش؟ لان خدا الشكل نتاع الاناء نتاع القاروره، وهذا حتى هو خدا الشكل نتاع القاروره، ولكن هذا عنده لا سيرفاس بلان. اذا سي ان ليكيد. وهذا سي ان سوليد ديفيزي لان لا سيرفاس ديالو ني با بلان، بحال الرمل. بحال نعمرو هذه بالرمله ما غاديش تكون المستوى افقي، لان هذه ليست خاصيه من خاصيات هاد لو سوليد نون كومباكت او لا لو سوليد ديفيزي. دونك فوالا اون باس ا لا 10e كيسيون énigme. دونك هنا عندنا لغز. une des phrases n'a rien à voir avec les autres. اذا هنايا عندنا واحد لانتري، واحد لا فراز كنسميوها لا فراز انتري، يعني هي جملة ولكن دخيلة بين الجمل. دونك انديك لا اون جوستيفيون تا ريبونس، يعني ماشي غادي نجيو نشطبوا على الله ونقولوا هذه هي لا فراز انتري او لا كي نا غيان افواغ افيك. دونك خصنا لابد نقراو ونفهموا لي فراز بربعه ونعرفوا علاش هذه هي اللي ما غاديش تكون معاهم. دونك غادي نمشيو نقرا. اذا واحد 3 منهم كتشاركهم شي حاجه، وحده ما كتشاركهمش. دونك هنا ils prennent la forme du récipient qui les contient. إذن هادو شنو غيكونوا؟ إما c'est un gaz، إما c'est un liquide، إما c'est un solide divisé. 3 د الحوايج هنايا. نشوف leur surface libre est plane horizontale au repos. إذن هنا بان لينا هذا c'est un liquide صافي، لي غاز حيدناهم. لو دونك حيت هذه خاصيه ديال لوكيد، ان لا سيرفاس بلان خاصيه خاصه بلو ليكيد، ما عندها علاقه بلو غاز ولا بالسوليد ولا حتى بشي حاجه. وبالتالي حنا عرفنا دابا بان لو ليكيد عنده هادو بجوج،
كيتحققوا. نشوفوا لا سي il occupe tout le volume des récipients qui le contient. كيشد جميع الحجم نتاع لو ريسيبيون اللي كاين فيه. اذا هذه خاصيه ديال لو غاز. الغاز هو اللي كياخذ الحجم كامل، ليسباس كامل. دونك il n'a pas de volume propre de forme propre. ما عندوش une forme propre بحيث كياخذ الشكل ديال الاناء. دونك شكون هي اللي ماشي؟ اذا هذه ديال ليكيد وكذلك ديال الغاز. ولكن اذا هنايا لاحظوا، هنا هذه بين الغاز والليكيد، هذه بين، هذه فقط ديال الغاز، هذه ما كاينش فيها لو غاز، هذه فيها ليكيد. اذا شكون اللي كثير هنايا؟ الليكيد. هذه ليكيد يحققها، وهذه الليكيد وهذه الليكيد. كيف في هذه هي اللي غادي نحذفوا، وهي اللي ما خصهاش تكون هنا، حيت هادو ثلاثه الخصائص ديال لو ليكيد. ولكن هاد الخاصيه سي خاصه بلي غاز، هما اللي كياخذوا ليسباس او الحجم كامل اللي عطيناهم. دونك غادي نمشيو ل 11e exercice. Sélectionne les affirmations exactes et corrige celles qui ne sont pas ou qui sont fausses. دونك غادي نبداو تو دابور نشوفوا شكون اللي صحيح شكون اللي خطأ. Donc un liquide prend la forme de son récipient. Donc هذه c'est vrai. Donc هنا غنكتبوا vrai. صحيحة. السائل كياخذ الشكل ديال الإناء. B. Quand on transvase un liquide, son volume change. إذن فاش كناخذوا مثلا واحد الكاس فيه مثلا واحد لو ليكيد، الماء مثلا، ومثلا داك الكاس يعني فرغناه في لي بروفيت مثلا او لا في لافيول جوجي، واش الحجم نتاعو تغير؟ دونك لا يتغير. هذه خاصيه ماشي من خصائص لي ليكيد، غادي يتغير الا نقصنا منه. ولكن حنا درنا غير ترونسفاز سيتادير اننا هزيناه من اناء ودرناه في لو دوزيام اناء. وبالتالي هنا شنو غادي نقولوا؟ هذه سي فوس، سي فو. وغادي نجيو نصحوها، غنقولوا quand on transvase un liquide, son volume ne change pas. كيحافظ على الفوليوم. Donc c'est la surface libre d'un liquide est verticale. Donc ce n'est pas vertical. La surface d'un liquide est horizontale, plane. وبالتالي هذه c'est faux. إذن هنايا غادي نحيدو فيرتيكال وغنعوضوها باش بأوريزونتال. غادي نصحو غير الخطأ بلا ما نقولو بلان، حيت هما هضروا على فيرتيكال، قلنا ليهم ودي راها أوريزونتال ماشي عمودية أفقية. دونك غنمشيو لدي. ان غاز peut changer de forme mais pas de volume. يعني الغاز كيتبدل لا فورم تاعو ولكن الفوليوم ديالو لا. دونك بجوجهم كيتبدلوا. دونك سي فو. اذا شنو الا بغينا نصحوها شنو غنقولوا؟ غادي نحيدو مي ونحيدو با وغادي نعوضوهم باش اي. دونك غنقولوا التصحيح ديال لا فراس، غنقولوا ان غاز بو شونجي دو فورم اي دو فوليوم. بجوجهم كيمكن يتغيروا. وحنا درنا ليكسبيريونس اون يوتيليزون السيرانغ وتكينا على لو بيستون. دونك كاينه ان اكسبانسيبيليتي وكاينه لا كومبريسيبيليتي كوم نو لافون ديجا في في ليكسبيريونس. دونك un solide peut changer de volume mais pas de forme. يعني جسم صلب يقدر يتغير له الفوليوم نتاعو ولكن لا فورم نتاعو لا. دونك بجوج ما كيتغيروش، لا فورم ولا دونك السوليد ما كتغير لا الفوليوم نتاعو ولا لا فورم نتاعو، لا الشكل ولا الحجم. وبالتالي كيس كون فا دير؟ دونك هادي سي فو. بور كوريجي غنقولو ان سوليد بو شونجي دو فوليوم ne peut pas، غنقولو ne، وهنايا غنزيدو pas changer de volume et pas de forme. غنحيدو هادي ونقولو اي.
دونك هذه هي لا كوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس. غادي نمشيو ليكزيرسيس 12. كومبليتي ان شيما pour chaque récipient représente la surface du liquide dont le niveau atteindrait le point rouge. إذن هاد لو بوين روج، في هاد لو بوين غادي نحددو المستوى ديال لو ليكيد في الحالة ديال شنو سميناها لا سيرفاس ليبر او غوبو، لا سيرفاس ليبر. إذن هنا من خلال هاد النقطة، إذن كيفاش غادي يكون المستوى؟ المستوى خصو يكون بلان اي اوريزونتال، افقي، وهنايا خصو يوازي المستوى اللي نازل عليه لا فيول جوجي. اذا هنا خصها تجي بحال هكا، وقالوا لنا في النقطه الحمراء. هنايا كذلك نفرضوا بان هكا، وغادي نرسموا واحد الخط افقي بحال هكا، ثم هكا لا ميم شوز هنايا، ثم هنايا. دونك هذه هي المستويات ديال لو ليكيد في الحالة اللي هو بطبيعة الحال يعني في حالة سكون او غوبو، سيتادير في حالة سكون. ما خصناش نحركوه، إلا حركناه وكان كيتحرك هنا ما غاديش تكون لا سيرفاس بلان اوريزونتال. دونك la 13e question, je reconnais les 3 états physiques. Voici des récipients contenant des substances à l'état solide, à l'état liquide, à l'état gazeux. إذا هنا عندنا أواني، جمع إناء، أواني مختلفة، كاين بزاف ديال الأنواع، وعندنا منهم اللي كيمثل لينا ليطا ليكيد، ومنهم ليطا سوليد، ومنهم ليطا غازو. دابا السؤال en justifiant ta réponse indique l'état où les états représentés dans chaque cas. إذا هنايا غادي نحاولوا نحددوا ليطا ديال كل حالة on justifiant. هنايا هذا عنده اون سيرفاس كياخد الشكل ديال الإناء، إذا هذا ماشي غاز، إذا هذا ماشي سوليد كومباكت، إذا شنو؟ إما ليكيد وإما حيت خدا الشكل ديال الإناء. شكون اللي كياخد لا فورم ديالها؟ هو جوج حوايج، كاين لو ليكيد و لو سوليد ديفيزي، أو لا لو سوليد نون كومباكت. هادو هما اللي كياخدو الشكل ديال الإناء، وبالتالي مادام هما اللي كياخدو الشكل ديال الإناء، إذا كيبقى باش نفرقو بيناتهم كنسميوه شي خطرات سوب ديفيزي، وكنسميوه بولفيريزي. إذا هنا مادام لا سيرفاس ديالو أوغوبو ني با بلان، واخا هي اوريزونتال، هي أفقية، فوقاش كنقولوا ماشي أفقية، مثلا كون كانت هكا عمودية ولكن ني با بلان. دابا هنايا ني با بلان، إذا هنا هذا شنو غادي يكون؟ هذا سي ان سوليد، غادي نسميوه ديفيزي، سوليد ولا سوب ديفيزي، سوب ديفيزي يعني متقسم، عبارة عن مقسم. هنايا ما عندنا حتى سيرفاس، ما كيبانش هادشي. هنايا شنو غادي يكون؟ هذا سي ان غاز. علاش؟ لان الخاصيه نتاعو كيحتل يعني الحجم اللي عطيناه كامل، ليسباس اللي عطيناه. دونك هذا سي ان غاز، على الاقل هذا غيكون هواء. الا ما كانش شي حاجه اخرى يكون شي غاز الكلور، غاز الهيليوم، هناك غاز ثنائي الاكسجين مثلا. اذا سي ان غاز اون جينيرال. هذا كياخذ الشكل ديال الاناء الذي يوجد فيه. دونك il prend la forme du récipient qui le contient، ولكن لا سيرفاس ديالو بلان اوريزونتال. دونك ما غاديش يكون بحال هذا سوليد سوب ديفيزي، وانما غادي يكون ليكيد. دونك هذا سي ان ليكيد. دونك غادي نمشيو لهادي. هادي il prend la forme du récipient qui le contient، يعني خدا الشكل ديال الاناء، ولكن لا سيرفاس ديالو ني با بلان. عندك يبان لينا بانها بلان، ني با بلان، ني با نو il est plan. دونك هنا لا سيرفاس elle est plan، يعني جايه يعني افقيه، ولكن ني با اوريزونتال، il est oblique.
اللي خلى هذا ما غاديش يكون ان ليكيد هو ان لا سيرفاس ديالو مائله ماشي هيش افقيه. نعم افقيه. دونك وبالتالي شنو غادي نقولوا عليها؟ دونك هذا سي ان بحال هذا سوليد، نسميوه دابا ديفيزي بحال سميه. انا عطيتكم التسميات كاملين دي سوب ديفيزي، نون كومباكت، ديفيزي، بولفيريزي، دونك كيما بغيتي سميه. دونك هذا شنو السبب اللي خلاه؟ هو ان يعني ما جايش افقي، هو مستوي، جايه مستويه بلان، ولكن ماشي افقي، خصو يكون افقي. هنا عندنا هذا شنو غادي يكون؟ عنده فورم بروبر، ما خداش شكل الاناء، دونك هذا سي ان سوليد كومباكت. سوليد في هذه الحاله كنقولوا سوليد، ولكن الا بغينا نزيدو نكملو كومباكت. شنو نقدروا نزيدو الخاصيه الاخرى؟ il peut être saisi avec les doigts، هذا نقدروا نهزوه بيدينا، ولهذا سي ان سوليد كومباكت. هنايا عندنا il offre il prend الحجم كله اللي عطيناه، دونك سي ان غاز، على الاقل غادي يكون هواء، على الاقل غادي يكون هواء. دونك غادي نمشيو لا ديرنيير لو ديرنيير اكزercice. Interpréter une observation. On enferme de l'air dans une seringue et on le comprime. غادي نديرو الهواء في واحد السرنج وغادي نبلعو نديرو الاصبع ديالنا ونضغطو، غادي نضغطو على المكبس، على لو بيستون. La première question: comment varie le volume d'un gaz que l'on comprime؟ إذا فاش غادي نضغطو، كيفاش غادي يتغير؟ حنا عارفين دابا لو فوليم سا فاري، هذه من المسلمات لأنها خاصية من خاصية لاغ، من خاصية الغاز، ولكن كيفاش غيتغير؟ est-ce qu'il va augmenter ou bien diminuer؟ donc le volume diminue، le volume الحجم غينقص، donc diminue. La deuxième question: classe les seringues de la figure ci-dessous dans l'ordre croissant de la compression. إذن غادي نرتبوهم في l'ordre croissant. شكون اللي بيان سور مضغوطة أكثر؟ دونك اللي مضغوطة أكثر هذا l'ordre croissant de la compression، يعني شكون اللي أكثر ضغطنا عليه؟ دونك بي، إذن هي اللي غتجي هنا. شكون اللي أقل؟ إذن هو السي هنايا. حنا غاديين وكنزيدو في لا كومبريسيون، يعني حنا غاديين وكنزيدو نضغطو على لو غاز لو بلي بوسيبل، ولكن حنا حنا مبلعين، راه دايرين البوشون هنايا، واخا ما درناش الاصبع كيمكن نديرو البوشون. دونك فوالا بالنسبه لهاد لي زيكزيرسيس ديال جو مونطرين étincelle de la physique chimie de la première année d'enseignement collégial. La prochaine fois, on va voir la page 28. J'approfondis.